لبنان بعد الحرب الأهلية مثل ما بتعرفوا، يعني فضل يصير ظهره للعدالة، وطعن العدالة بظهرها، وفضل للأسف إنه يتوجه للإفلات من العقاب بدل ما يواجه الحقيقة ويبني ذاكرة مشتركة ويبني لسلم أهلي حقيقي. لنفهم هيدا الشيء بدنا نرجع يعني بالمسار الأساسي والسياق الأساسي السياسي والإقليمي للبلد بعد الخروج من الحرب. صار في استغلال من الزعماء السياسيين لهيدا الظرف باتفاق الطائف. صار في إعلان للجمهورية الثانية، يعني صار في مثل نظام جديد، صار في إصلاحات سياسية حصلت. صلاحيات رئاسة الجمهورية راحت لرئاسة مجلس الوزراء مثلا، صار في إعادة توازن بعدد النواب المسيحية والمسلمين بمجلس النواب. صار في خطة طريق أو إعلان على الأقل يعني أنه لازم يكون في يعني إلغاء للطائفة السياسية، حتى لو نعرف أنه هذا الشيء ما تم. فهذه الجمهورية الثانية بدل ما تكون يعني بداية انطلاق لسلم أهلي حقيقي وبناء دولة يعني فعالة تحمي الكل، بس شو صار بالنهاية؟ صار في محاصصة للمقاعد، صار في محاصصة للمال العام، صار في فترة وصاية سورية، وهذا الثمن الثاني اللي دفعه لبنان. أول ثمن كان أول ضحية هي غياب العدالة، وثاني ثمن هو يعني دفع لبنان للوصاية السورية مع إشراك أكيد النخب السياسية الوطنية اللي اشتغلت على مصلحتها. خصخصة المساحات العامة مثلا، شوفوا شو صار مع سوليدار، الاضطهاد السياسي اللي صار بوقتها بزمن المخابرات. يعني هذا الشيء كله رح ياخذنا لعام 2005 وخروج الجيش السوري من لبنان. ورغم ذلك الإفلات من العقاب بعده للأسف اليوم عنوان أساسي، هو عم بيحمي الزعماء والمسؤولين من أي محاسبة حقيقية، كانت قضائية أو غير قضائية. مش ضروري تكون قضائية، بس على القليلة يكون في يعني إعادة اعتبار للضحية، لأهالي الضحايا، لكرامتهم، للذاكرة المجتمعية. يكون في بناء لهيدي الذاكرة بشكل قوي لفعلا تتذكروا ما تنعاد، نتذكر الماضي طبعا نرجع نعيده بالمستقبل. فبدل هالشي، بدل الاهتمام للحقيقة، بدل الاهتمام لكرامة الناس وكرامة الضحايا، شو صار فيه؟ صار فيه لجوء لقانون عفو. هذا القانون العفو قانون 84 على 91، يعني بآب 91 عطى عفو لكل المسؤولين السياسيين، كل أعضاء الميليشيات، كل واحد ارتكب جرائم فظيعة وجرائم حرب يعني خلال هيدي الحقبة السوداء. خلص يعني ما عليه أي خطر إنه يتمثل قدام محكمة أو قدام أي لجنة، إلا طبعا استثناء الجرائم السياسية والجرائم بحق رجال الدين. كأنه من أول يعني بالجمهورية الثانية مبطن إنه في عدالة لكبار المسؤولين وفي عدالة للناس العاديين، يعني لا عدالة. يعني قانون العفو صحيح إنه شامل وغير مشروط، بس استثنى من العفو الجرائم اللي حصلت بحق رؤساء جمهورية أو رؤساء حكومات أو رجال دين إلى آخره. معناتها من الأول في بالأول غياب للعدالة، غياب للمساواة قدام منطق العدالة. وهيدا يعني مشي مع لبنان لحديث اليوم. لبنان اليوم صار إذا بدكم مثل حالة نموذجية لشو بيصير إذا ما عالجنا الماضي، ما عالجنا الذاكرة، ما دخلنا بنوع أو شكل من أشكال العدالة الانتقالية، ما ركزنا على الوصول للحقيقة والحق الوصول للحقيقة لفائدة كل المجتمع وخاصة الضحايا وأهالي الضحايا. شو بيصير؟ بيصير بدنا ندفع الثمن الانحطاط تبع قيمنا. بده يصير في فكفكة للدولة مثل ما عم يصير اليوم، وبده يصير في كمان متابعة للتجاهل التام لمصالح الناس.